ولك تريح. بعدين. شنو؟ شنو؟ اي والحل مثلا، شنو الحل؟ ولك هاي الحركات وين راح توديك؟ يا حركات. مال مستر بن. زينب باكر من تجين ابوسك؟ إيه؟ اتلقاك؟ لا قلت طالبها. نسيت طالب زلة لسان، شو ما قلت؟ انا ايش قلت لك؟ بالعباس زلة لسان، زينب تخيلك داخلين عندك وعند الله. داخلين عندك وعند الاسلام، داخلين عندك وعند اهلك. داخلين عند الله. داخلين عند كل خير وشريف. انا هاي اللقطة لا يصورونها وتخيل كم وتخيل الحسين لا يسوون مشكلة. احنا قوة الوادم جبنا للطريق، واحنا وادم عم، احنا وادم ما نستحي. تخيلك داخلين عندك. انا بشر ما استحي، تخيلك وتخيل الحسين وتخيل لمه وتخيل الله. رايت العباس قبل اسد البث هسه وطفي واروح. يلا هو كافي بعد لازم يطفي. اكو شوي شوي. شكو. طيب عمي اريد اشوي لساني، ما حيجيب لي جداحه شيء. يلا كافي خلينا نطفي. لا شوي نظل شوي. شو عندك بعد شكو؟ انا عندي. ابو جنة موجود بال live؟ ابو جنة هذه او نو؟ ابو جنة ارحب، هلا والله، هلا بالغالي. اي خوش خوش. ها ايش فيك؟ شو عندك؟ ابو جنة يا هذا عمي. ما تعرف ابو جنة؟